تخيل كده كل يوم في نفس الميعاد كلب بيستنى صاحبه قدام محطة القطر، يوم ورا يوم سنة ورا سنة، والكلب مستني بس صاحبه مش جاي. القصة دي حقيقية وحصلت في اليابان، وبطلها كلب اسمه هاشكو. في عشرينيات القرن اللي فات كان في أستاذ جامعي اسمه أويونو. الأستاذ ده كان بيشتغل في جامعة طوكيو. في يوم من الأيام لقى جرو صغير من نوع أكيتا، وقرر ياخده ويربيه وسماه هاشكو. كل يوم هاشكو كان بيمشي مع صاحبه للمحطة الصبح، وبيرجع يستناه هناك لما يرجع من الشغل. الروتين ده استمر لسنين لحد ما حصل اللي محدش كان متوقعه، اللحظة اللي غيرت كل حاجة. في يوم من الأيام الأستاذ أويونو مات فجأة وهو في الشغل، بس هاشكو ما كانش يعرف كده. فضل يروح كل يوم للمحطة يستنى صاحبه يرجع، يوم ورا يوم سنة ورا سنة. الناس في المنطقة بدأوا يلاحظوا وبدأوا يأكلوا هاشكو ويهتموا بيه، بس هو كان كل اللي كان عايزه يشوف صاحبه تاني. 9 سنين من الانتظار هاشكو استمر يروح للمحطة كل يوم لمدة 9 سنين. الناس اتأثرت جدا بوفائه وبدأت تحكي قصته. وفي سنة 1935 هاشكو مات في نفس المكان اللي كان بيستنى فيه صاحبه. الناس عملت له تمثال قدام المحطة واللي لسه موجود لحد النهارده. قصة هاشكو انتشرت في العالم كله وبقت رمز للوفاء والإخلاص. اتعمل عنها أفلام وكتب وتماثيل في كذا مكان. وفي سنة 2009 اتعمل فيلم أمريكي اسمه هاتشي أدوجز تيل بطولة ريتشارد جير، واللي خلى القصة توصل للناس أكتر. هاشكو علمنا إن الوفاء مش بس صفة بشرية، لكن كمان الحيوانات عندها مشاعر حقيقية. قصة بتفكرنا إن الحب والإخلاص ممكن يجوا من أبسط الكائنات. فكل مرة تشوف كلب بيستنى صاحبه افتكر هاشكو، الكلب اللي استنى صاحبه 9 سنين.